تمرين في التذبذبات الميكانيكية. إذا هو مقتطف من الوطنيات. إذا التمرين يقول: نعتبر المجموعة التالية جسم صلب نابض الممثل في الشكل رقم 3. إذا حيث النابض ذو لفات غير متصلة ومحوره أفقي وكتلته مهملة وصلابته ك. ندرس حركة مقاس فصول الجسم دي الكتلة M تساوي 100 جرام في معلم OE مرتبط بالأرض، نعتبره جليديا. عند التوازن XG يساوي X0 إذا تساوي صفر. نزيح S على موضع توازنه بمسافة XM ثم نحرره بدون سرعة بطيئة عند اللحظة T0 تساوي 0، فينجز 10 تذبذبات خلال المدة الزمنية دلتا T تساوي 3.14 سكند. إذا الشكل هو كالتالي. التمرين: إذا النواة دائما نواة التمارين. الشكل هو كالتالي: نابض مرتبط مع جسم. إذا سطح أفقي. إذا معلم OE نزيح الجسم، هذا هو الموضع التوازن. إذا X في هذا الموضع هذا X سمينا X0 XG يساوي X0 تساوي صفر، لأن G منطبقة مع أصل المعلم عند التوازن. إذا نزيحه بالمسافة XM، سنزيحه بالمسافة XM. إذا XM على المسافة هذه XM. إذا ثم نحرره عند T تساوي صفر. إذا في هذا الموضع سنحرره T تساوي صفر وسينجز 10 تذبذبات. إذا المجموعة تنجز 10 تذبذبات في لحظة 3 في المدة الزمنية 3.14 سكند. إذا 10 تذبذبات في مدة زمنية تساوي، إذا دلتا تي تساوي 3.14 سكند. إذا السؤال: تحسب ويحدد قيمة الدور الخاص T0. حدد قيمة الدور الخاص T0. وقلنا الدور هو المدة الزمنية اللازمة لإنجاز تذبذبة واحدة، وعطونا هنايا 10 تذبذبات ننجز فيها 3.14. إذا الجواب سهل. إذا T0 الدور الخاص نسميه T0. إذا T0 شنو غادي يساوي؟ T0 بطبيعة الحال T0 غادي يساوي دلتا تي وغادي نقسموها على 10. إذا 3.14 سكند مقسومة 10 إذا غتساوي 0.314 سكند. الجواب سهل. السؤال الثاني: استنتج قيمة ك. إذا هناك علاقة بين ك و T0. إذا هكا خصكم تعقلوا عليها. إذا ثانيا قيمة صلابة النابض. إذا في المعادلة الزمنية عندنا واحد التعبير واللي هو ك سور ان. إذا ك سور ان الذي يمثل النبض الخاص. بهذه الطريقة غتعقلوا على هذه العلاقة، ولا يمكن أنكم تبينوها، ولكن ما تطلبوش لينا نبينوها. إذا عندنا ك سور ان، يعني المعادلة كيفاش داير المعادلة تفاضلية. Donc x2 plus k sur 1 x
إيكال زيرو. هذه هي المعادلة. هذا التعبير هذا يمثل ماذا؟ النبض الخاص. دونك أوميغا زيرو أس 2 يساوي ك سور ام. وكنعرفو أن أوميغا زيرو كتساوي 2 بي على تي. دونك أوميغا زيرو كتساوي 2 بي على تي زيرو. عندنا أس 2 غادي نديرو أس 2 تساوي ك سور ام. فوالا. دونك تي زيرو من هاد العلاقة حنا شنو بغينا ك. دونك ك شنو كتساوي؟ ك كتساوي دونك هاد القيمة هادي على هادي. إذا شنو غتساوي؟ دونك ك تساوي 2 بي ولا ان فوا 2 بي على تي زيرو أس 2. دونك تطبيق عددي. ام كتلة الجسم تساوي 100 غرام. دونك 100 غرام. دونك ضروري خصنا نحولوها لكيلوغرام. 10 أس ناقص 3 ضارب 2 بي. دونك 2 بي على تي زيرو. 2 بي على تي زيرو 0.314 أس 2. باستعمال آلة حاسبة نحدد هذه القيمة ونقوم بحساب هذه القيمة. إذا 100 في 10 أس ناقص 3 هي 10 أس ناقص 1. دونك 2 بي 2 بي مقسومة 0.314 أس 2. دونك أس 2 هتساوي ونضربوها في 10 أس ناقص 1 هتساوي 40. دونك 40 ك تساوي 40. الوحدة هي إذا الوحدة ديال ك الوحدة بالنسبة للوحدة راه كنحددوها من تي تساوي التعبير ديال تي تساوي ك دلتا ال. إذا هادي بنيوتن هادي بالمتر. إذا هادي بنيوتن استنتاج نيوتن متر موازي. نيوتن متر موازي. إذا جيد ننتقل للسؤال الموالي. نختار الحالة التي يكون فيها النابض غير مشوه. يعني هذه الحالة ماشي هذه الحالة إن أنا مطال هنايا غير مشوه مرجعا لطاقة الوضع المرنة. والمستوى الأفقي الذي يشمل جي مرجع لطاقة الوضع التقالية أو بي بي يمثل منحنى الشكل 4 مخططا لطاقة الوضع المرنة. دونك أو بي هذا كيمثل أو بي أو بدلالة إكس. باستغلال المخطط حدد قيمة كل من الوسع. إذا سنجيب على هذا السؤال. نستخرجوا المعطيات ديال هذا السؤال هذا. ثالثا السؤال ثالثا إذا المعطى هنايا المستوى الأفقي الذي يشمل جي مرجعا لطاقة الوضع التقالية. إذا هذا المستوى هذا واللي كنعتبرو في هذا المستوى زد يساوي صفر. دونك أو بي تساوي صفر. هنايا لأن قلنا أن أو بي كتعلق بالارتفاع. أو بي أو الغير المشوه. إذا هنايا عاوتاني كنعتبرو مرجع. إذا في هذا المستوى في هذا الموضع هذا موضع التوازن كيكون عندنا إكس يساوي صفر. وكنعرفو أن أو بي بي ولا أو بي أو كتساوي 1 على 2 ك إكس أس 2 زائد 1 لا كونستون. دونك في هذا مرجع إلا اعتبرنا هذا مرجع عند إكس يساوي صفر. إذا أو بي أو كتساوي صفر في هذا الموضع هذا. وبالتالي يمكن الاستنتاج أن لا كونستونت غتساوي
غتساوي صفر، وبالتالي التعبير اللي غادي نخدمو به او بي او تساوي 1 على 2 ك اكس أس 2. هذا هو، هذه هي المعطيات. إذا هذه ما عندناش لأن أفقي زد يساوي صفر، وهذه تخلصنا من هاد إكس لا كونستونت لأن إكس يساوي صفر، اعتبرنا عندها موضع التوازن الحالة المرجعية. إذا إكس يساوي صفر أو بي أو يساوي صفر. إذا باستغلال مخطط حدد الوسع إكس إم، مخطط الطاقة إذا ميديانيا إذا ألف الوسع، إذا الوسع، إذا إلا كتلاحظو هنايا مثلو لينا طاقة الوضع المرنة بدلالة إكس. إذا خصنا نعرفو، إذا هنايا إكس هذا هو الموضع ديال إكس، أو المحور ديال إكس هو هذا، إكس تساوي صفر. إذا القيمة القصوى ديال إكس هي هذه. نمثلو الشكل باش يكون واضح. دونك هي هذه، هنا عطاونا 8 هنا عطاونا 0.02. إذا إلا كانت إكس تساوي صفر أو بي أو، يعني هذه راه أو بي أو كتنعدم، إذا صحيحة. إذا أو بي أو كتنعدم. إلا كانت قصوية كتكون أو بي أو، إلا كانت إكس قصوية لأن أو بي أو كتعلق بإكس، إلا كانت قصوية كتكون ماكسيمال، يعني هي. بالتالي هذه القصوية كتوافقها هذه أو بي أو كتوافقها إكس ماكس. إذا هذه القيمة هي إكس ماكس. إذا ميديانيا إكس ماكس شنو كتساوي؟ إذا 0.02 الوحدة هي المتر. إذا إكس ماكس ميديانيا إكس ماكس تساوي 0.04 متر. إذا السؤال هذه السؤال ذا الطاقة الميكانيكية للمجموعة المتذبذبة. إذا واحد ولا باء الطاقة الميكانيكية. إذا الطاقة الميكانيكية منخفضة في هذه الحالة. ندرسو إذا كندرسو هنايا التذبذبات الدورية. إذا الطاقة الميكانيكية هي هذه. الطاقة الميكانيكية هي هذه ام. أن كاين في العكس الطاقة الحركية، غير منمثلوهاش هنايا، غادي نمثلوها. دونك ملي كتنعاد هنايا القيم هادو، أي قيمة راه ممكنة تعطينا القيمة ديال أو ام هنايا. دونك مثلا إلا اختاريت هادي ما عنديش هاد، عندي هاد القيمة، وين القيمة ديال سميتو ما عنديش، ديال أس سي مثلا في هاد الموضوع هذا عندي هادي وما عنديش، عندي هادي وما عنديش هادي، أنا ممثلوهاش. ولكن يمكن لي نحسبها هنايا لأن عندي هذا. دونك هنايا شنو كيكون عندي؟ أو إم تساوي أس سي زائد أو بي أو. أو بي بي راه ما عندهاش، كون كان أو بي بي مكانش ديما كناخدوها منعدمة. إذا أس راه منعدمة هنايا كتبقى لي هادي كتساوي، دونك هاد الموضع كتبدا لي زيرو زائد أو بي أو شحال كتساوي في داك الموضع. إذا 8 إلا لاحظتو 8 كل جوج مربعات كيمثلو 8، 1 2 3 4. إذا 4 في 8 32 ملي جول، هنا كتساوي 32. وبالتالي أو إم تساوي 32 ملي جول. إذا غادي نزيدكم كمعطى، المعطى هنايا كإضافة، ليس معطى وإنما إضافة. إذا الإضافة
بالنسبة للتعبير ديال الطاقة الميكانيكية، إضافة عند إكس تساوي إكس ماكس. ملي كتكون إكس تساوي إكس ماكس كتلاحظوا أن الطاقة الحركية منعدمة، وبالتالي التعبير ديال أو إم كتساوي 1/2 كا إكس ماكس أس 2. إلا كانت إكس تساوي 0، إكس تساوي 0، أو إم راه عندنا، وإن أو بي أو معندناش، أو سي أو، دونك في هاد الحالة كتساوي أو سي أو، أو سي عفوا الطاقة الحركية، وبالتالي غتساوي 1/2 إم في ماكس أس 2 بنظام إضافة. وأخيرا السرعة القصوية للحركة إس. إذا هو السؤال جي، الإضافة هو السؤال جي، أن السرعة القصوية، السرعة القصوى لحركة الجسم، السرعة القصوى لحركة الجسم غير خلال التذبذبات كتكون السرعة قصوية عند التوازن. عند التوازن كتكون السرعة قصوية. إذا هي هذا التعبير هذا نستغلو هذه العلاقة. إذا لدينا ديما كنبحثو على علاقة فيها السرعة، إذا العلاقة الوحيدة هي هذه. إذا في أو إم تساوي 1/2 إن في ماكس أس 2. هذا يعني أن في ماكس شنو كتساوي؟ هاد التعبير أو إم على دونك كتساوي جوج أو إم على إن. عندنا أس 2 غادي نديرو الجبر. إذا تطبيق عددي، إذا في ماكس تساوي في ماكس تساوي ماذا؟ جبر جوج 32. دونك خصنا نضربوها في 10 أس ناقص 3 باش نحولوها لجوج على الكتلة اللي هي 100. 10 أس ناقص 3 نحولوها للكيلوغرام. إذا عندنا اختزال، بقى ليا شحال 42 ولا 64. 64 إذا في ماكس 64 على علاش دونك 64 على 100 جذر. دونك 8 في 8 64 غتعطينا جذر 8. جذر 64 هي 8 وجذر 100 هي 10. إذا تعطينا في ماكس كتساوي 0.8 متر سيكونت موان 1. إذا هذا هو الحل ديال هاد التمرين. كنظن أنه تمرين سهل مفيهش صعوبات، يكفي فقط استيعاب المعطيات والعلاقات الموجودة في الدرس وفهم العلاقات الموجودة في الدرس. إذا هذا بالنسبة لهذا التمرين، نتمنى أنكم استفدتوا في هذا الفيديو هذا. دونك كنشكركم على التركيز ديالكم. إلى فيديو آخر بحول الله.